هنا أذربيجان والبرازيل المستضيف لكوب 30. وكما نلاحظ هنا في هذه اللحظات يصل صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان رئيس الدولة حفظه الله ورعاه، وباستقباله الرئيس إلهام علييف رئيس أذربيجان، وكذلك يصافح الأمين العام للأمم المتحدة في استقبال لوفد دولة الإمارات برئاسة سموه حفظه الله هنا في مقر انعقاد كوب 29 في باكو بأذربيجان. وكانت دولة الإمارات المستضيف للدورة السابقة كوب 28، وكما نشاهد هنا كذلك معالي الدكتور سلطان بن أحمد الجابر كذلك رئيس كوب 28 الدورة السابقة، وصورة جماعية بحضور صاحب السمو رئيس الدولة حفظه الله ورعاه مع الرئيس الأذربيجاني وكذلك الأمين العام للأمم المتحدة في مقر كوب 29، وبصمة إماراتية ناجحة بامتياز.